كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم وعيد سعيد على الأمة العربية والإسلامية أجمعين. فيلم ريستارت إيه اللي فيه؟ في البداية كده، بداية فيلم ريستارت، البداية اللي هو عرفنا على الشخصيات اللي موجودة، سواء تامر حسني، هنا الزاهد، ميمي جمال، سيد أسامة، محمد ثروت، عصام السقا. هم قاعدين في شقتين مفتوحين على بعض، عاملين كوبري في النص ما بين الشقتين. طبعا تامر حسني أخوه محمد ثروت الكبير، وهنا الزاهد خطيبة تامر حسني، وأخوها السيد أسامة، وميمي جمال دي خالته. هم عايشين في شقتين مفتوحين على بعض، عايشين مع بعض في حي شعبي. تامر حسني مهندس اتصالات، بيبيع سكرينات وحاجات، شغال على قده، الدنيا مش ماشية. وهنا الزاهد بيبيع لبس اونلاين، بتسوقله على التيك توك والسوشيال ميديا. هو شارك في حفلة في البداية، كان في حفلة منظمينها للمبتكرين كرييتورز. هو مشارك بفكرة اللي هو بيساعد الجيران بتاعته ومنطقته بأبليكيشن بيديهم تبرعات وحاجات خيرية. طبعا كان في ناس مشاركة هو مشارك بفكرة كويسة، وفي ناس مشاركة بقى ايه، حاجات ترندات غريبة بتاعت السوشيال ميديا، ويتكرموا بياخدوا فلوس. وكان في الحفلة، أنا بتكلم بحر، كان في الحفلة اللي بيقدم الحفلة أحمد حسام ميدو لعيب الكورة. وطبعا هو كرموا الناس الغريبة اللي على السوشيال ميديا اللي بيعملوا حاجات غريبة، فأخدوا شيكات فلوس، وهو كرموه بالفكرة بتاعته العظيمة. ادوله مسلة أثرية من أيام الفراعنة، خازوق من الآخر، أخد خازوق، هم قالوا كده حتى. فهو جاب لهم فين الفلوس، فقالوا دي مسلة بلاستيك كمان. فهو اخد البتاع ديت واستغرب. وطبعا ظهر شخصية باسم سمرة، اللي هو شخصية الجوكر، اللي هو واحد بياخد المواهب، بيكتشف مواهب ويطلعها، يعملها ترند على السوشيال ميديا بحاجات غريبة يطلبها منهم الشركة بتاعته. فدي كانت بداية الفيلم. والفيلم طبعا عرفنا عن حاجات كتيرة، عرفنا شخصية كل واحد ودوره ايه في الفيلم. والفيلم ماشى بقى في الإطار ده. هما بعد ما حصل تامر حسني على الحوار ده، أخد المسلة، ففكروا يعملوا حاجة. هما طبعا محتاجين فلوس، يعني شايفين الناس اللي بيقدموا هزل، يعني هلس من الآخر، بياخدوا فلوس وفلوس كتيرة، هما بيشتغلوا وبيتعبوا مفيش نتيجة. اتجهوا اللي هما يعملوا ترند، فبيفكروا لغاية ما وصلوا هما يجيبوا حمار، ويبقى الحمار ده يعيش معاهم في البيت، ويعملوا له كل حاجة كأنه إنسان زيهم طبيعي، لغاية ما طلعوا ترند. وبعد كده وصل لهم اللي هو باسم سمرة، وصل للبيت عشان يتعاقد معاهم، يمضيهم على عقود وينضموا معاه في الشركة بتاعته، ويخليهم ترندات الفترة الجاية. فحصل كده بالظبط، وهو وصل لهم ودفع لهم. بس الأول رفض تامر، وباقي الأعضاء سواء أخوه أو أخو هنا الزاهد وافقوا ومضوا، وهنا الزاهد وافقت هي كمان، حتى لغاية ما تامر حسني كمان مضى معاهم. وعملوا بقى حاجات كتيرة ترندات، صوروا مع مشاهير، عملوا فرح وبعد كده اتطلقوا، ظهر في الفرح بصورة كان لابس لبس غريب فوق البدلة، عمل حاجات كتيرة لغاية ما طلب منهم ان هم يحصل مشكلة ويتطلقوا كده. بعد كده دخلنا في مشاكل وحاجات، وتامر حسني ابتدى يفوق. داخلين على نص الفيلم عمل مشهد احنا عبيد الشاشات، نزل بقى في طلعت حرب وسط البلد، احنا عبيد الشاشات فكرني بعادل امام في مرات يعقوبيان في احنا في زمن المسخ، نفس الفكرة. نص الفيلم بقى ايه، خالته تعبت وكانت عايزة عملية حوالي 100,000 جنيه، وهو معهوش فلوس. ووصلنا اللي هو برضو بيفكر عايز يقطع كابل الانترنت اللي بيمر بمصر. طبعا ده ضحك جدا، يعني اللي هو يقطع، يفكر بقى ويتصل بكلم جاره اللي هو مهندس اتصالات بحرية، مهندس كابلات بحرية، عشان يوصلوا للحوار دوت. فده كان نص الفيلم الأول، كان ماشي نص الفيلم الأول كويس، يعني زي ما نقول فصل أول فصل تاني فصل تالت الفيلم. نص الفيلم الأول كويس. دخلنا على نص الفيلم التاني اللي هو بيجهز بقى خلاص، هو فكروا وخططوا ان هم عرفوا مكان الكابل، واتصلوا بغطاسين وهيودوهم ومراكبي. بعد كده رجع لهنا الزاهد رجعت له وتأسفت له وكده، وصلوا للكابل وقطعوا الكابل قطعتين. وبعد كده الانترنت فصل بقى ايه، هم فكروا لقوا الانترنت فصل عن العالم كله، حصلت كوارث في مصر والعالم كله،
مشاكل بقى في قطاع البنوك، وهو بقى حاجات كتيرة. هو كان محتاج فلوس عشان أخوه اللي هو محمد ثروت ده اتسجن بسبب عمل مشكلة طبعا من مشاكل السوشيال ميديا، اللي هو كان بيصور فيديوهات خليعة. بعد كده برضو اللي هي خالته عايز تعمل عملية، هو معهوش الفلوس، وبرضو البنوك عطلانة بسبب الإنترنت. هما فكروا يصلحوا كابل الإنترنت، فراحوا للمكان عشان يصلحوه، لقوا الكابل متوصل وكل حاجة تمام. في الآخر اتقبض عليهم واتمسكوا وهم مفكرين إن هما كانوا قاطعين كابل عن الرئيسي بتاع الإنترنت في العالم وفي كل حتة. هما قاطعين كابل قرية سياحية، قرية نيفين. فحاجة كوميدية جدا يعني. فدي كانت حاجة كوميدية، وهي أصلا فكرة إن أنت تقطع كابل الإنترنت دي كوميديا أصلا. انت إيه يعني. ففي حاجات كان الفيلم كويس. طبعا الفيلم ده بالنسبة لي أحسن من أفلام تامر حسني اللي فاتت، اللي هو فيلم تاج وفيلم بحبك، أحسن بكتير. يعني هو إيه برضه زي إيه الفيلم بتاعه مش أنا كان حلو، ده كان آخر فيلم عامله كويس. باقي الافلام اللي قبل اللي بعد كده ما كانتش قد كده، فده عودة كويسة اللي هو عمل فيلم كويس، فيلم جميل، فيلم كوميدي. وتامر حسني في الفترة الأخيرة يعني معظم أفلامه شغال بكاست ثابت، شبه ثابت. معظم النجوم اللي معاه بيختارهم في كل أعماله يعملها عشان يأدوا الأدوار اللي محتاجها في الأعمال بتاعته. فتقييمي للفيلم أديله 7/10. هو من فيلم كويس، من أحسن أفلام تامر حسني بعد فترة من الأفلام اللي عملها ما كانتش قد كده. فالفيلم بشكل عام أنا شايفه فيلم كويس جدا، فيلم كوميدي. عايز تدخله في السينما ادخله، هو فيلم كوميدي حلو جدا، وفيه برضه فكرة موصلة. يعني فكرة الفيلم، الفكرة الرئيسية انت ايه، طبعا الفلوس مهمة وكل الناس محتاجة فلوس، بس مش عشان تحصل على الفلوس اللي انت ترخص من نفسك او تهين نفسك عشان يبقى معاك فلوس. هي دي فكرة الفيلم الرئيسية. وبالنسبة لي برضه الفيلم يعني ايه، هو كوميدي بس تحس دخل فيه تراجيدي شوية، حاجات سيريوس، حاجات جد فيها جدية شوية. كان ممكن ايه جرعة الكوميديا كانت ممكن تزيد، يعني كانوا ممكن يزودوا الكوميديا شوية، يعملوا حاجات كوميدية أكتر، حاجات تبقى أكتر. بس ايه بشكل عام فيلم كويس جدا وفيلم جميل. طبعا ظهر في آخر الفيلم النجم الكبير محمد رجب، هو كان ايه قايم بدور ظابط برتبة عقيد، اللي هو قال لهم اللي انتوا مش انتوا اللي قطعتوا الكابل الرئيسي للإنترنت في العالم كله اللي بيمر بمصر، اللي قطعوه مجموعة من العصابات الدولية، هم اللي قطعوا الكابل. والكابل صلحوه، الانترنت رجع وفرحوا طبعا جدا والدنيا ايه. وباسم سمرة قال ابني رجع وحاجات غريبة، كان مشهد كوميدي. والانترنت قال لهم انتوا قطعتوا كابل قرية نيفين، ومدام نيفين نزلت عن المحضر وكده. كانت كوميديا جدا المشهد ده. وفي الاخر رجعوا اللي هم ايه بقى ايه خالتهم هي اللي كانت زعلانه منهم ان هم بيعملوا عبث وكده، هي اللي ايه عملت ترند، بقت فود بلوجر، بقت بلوجر كبيره، واتجوزت باسم سمرة في مشهد كوميدي جدا. وكانت لابسه في الفرح بتاعها لبس غريب. فانتهى الفيلم على كده، وكانت نهايه كوميديه جدا. فبس اكتب لي في الكومنتات ايه رايك في الفيلم لو انت شفته. لما تدخله وتطلع اكتب لنا رايك في الكومنتات. لو عجبتكم الحلقه متنساش اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل جرس التنبيهات. تابعني على السوشيال ميديا، اللينكات في الديسكريبشن. واشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله، وافلام جديدة الفترة الجاية. خلاص داخلين افلام اجنبية قوية. فبس اشوفكم في حلقة جديدة. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد على الأمة العربية الإسلامية اجمعين. سلام.